يلا ماكس. ولا ايه ده؟ جدع ماكس، ايه ده؟ يلا ولا امسك. جدع يلا راجل، ايوه كده، الله ينور. ولا امسك يلا. جدع اطلع. شاطر راجل. بقى معقوله ده ماكس اللي كان جاي اول يوم؟ فاكرينه ولا مش فاكرينه؟ ولا جدع جدع شاطر. جدع جدع، ايه ده؟ ايه ده؟ امسكي امسكي يلا شاطر. ولا امسكي يلا، امسكي يلا، هو ده هو ده. امسكي يلا، تمام تمام شاطر. امسكي ده، امسكي يلا، ايه ده؟ امسكي. ولا يلا تاني. جدع سريع شاطر شاطر شاطر. يلا امسكي ده، امسكي. جدع جدع يلا. يلا فاضل لك لحظه. امسكي يلا، ايه ده؟ امسكي. ولا اول ما يخش عليك اطلع. اطلع شاطر. اول ما يخش عليك اطلع. لازم الكلب ده يكون واثق في نفسه. امسكي امسكي. اطلع شاطر. بص يا يوسف برضه، امسكي يا حبيبي امسك. شفت كده؟ الله ينور. شفت كده؟ ولا امسك امسك يلا تاني تاني. حاول تجرب كده. امسك. ولا الله ينور الله ينور الله ينور. يلا تاني ماكس. ايه ده؟ امسك. جدع جدع. لما يخش عليك اطلع. هو ده هو ده. جدع يلا تاني. ايوه كده. اطلع. يعوذ بالله. فاكرين الكلب ده يا جماعه؟ يمين على مصحف ما كان فيك مزرعه يا مصر تشتغل على الكلب ده. بس صاحبه شخصيه محترمه، واحنا لازم نعمل معاه الصح. بس لا بيفرق معانا شكل الكلب ايه، ولا بيفرق معانا مواصفاته ايه. يلا ولا امسك. ايوه امسك يلا، ايه ده؟ ايوه ايوه عايزه يعض. امسك امسك يلا شاطر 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 شاطر. عايزه يعض. امسك يلا. معاه. امسك يلا شاطر شاطر شاطر. اول ما يعض سيبها له. يلا شاطر شاطر. امسك يلا، ايه ده؟ يلا يلا برافو. ايوه كده. اول عضه في حياته. شاطر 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 شاطر. امسك يلا، ايه ده؟ شاطر شاطر. معاه كلب جبان جدا. يلا امسك كده. امسك يلا امسك يلا امسك يلا. ايه ولا يلا. يلا. احسن احسن. عايزه يعضها. يلا. طب ما تعضل وماشي. شاط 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 شاط. برافو برافو برافو. شاط شاط. على فكره يا جماعه، اللي احنا بنشتغل بيه دي قماشه اللي الكلب خايف منها دي. بس شايفين الميه؟ كان الله في العون بقى. شفت منه اللي مفيش حد يشوف كلب. بس كده. يلا. شاطر. جدع. ياخد القماشه برجله. مستكسل يشغل انيابه. يعني لو القماشه لمست نابك احنا هنسيبها، ومحدش هيحاربك ولا حد هيجي يمك. يحسسك ان وانت شغال معاه كده ان في حد بيعذبه، مع ان دي قماش والله. يعني قماش مش بلاستيك ولا عصيان ولا حاجه من دي خالص. خش تاني كده يا باشا. يلا بس كده. يلا عضها بقى. عضها. ايوه الله ينور الله ينور. برافو. امسك على ايدك. امسك. يلا امسك كده. شاطر شاطر يا اخي يا اخي. ده انت الواحد فاضي شويه وهيروح لشيخ يعمل لك عمل كمان مره. ايوه
الله ينور. ايوه كده، كمان مره. الله يوسف. ولا بس كده، بس كده. جدع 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 جدع. يلا جدع. شاطر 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 جدع. شوف بقى الكلب بيتعلم اول عضه ازاي. اول حاجه ان هو يمسكها باسنانه. تخيل بقى لما يجي لك كلب لسه ما مسكش حاجه باسنانه، يعني مفيش، فالح بس ياكل يشرب يعمل حمام، اكتر من كده لا.